السلام عليكم. سولني واحد الاخ على message واتساب، شي عام هادي هو خدام غير واتساب، قال لك جاه العيا، جاه الملل. تقريبا 100 message تجي ما بين 4 5 6 6 ل 7. اش بنقول لك اخويا، 7 الميساجات في 100، 7 les commandes زعما في 100 message راه مزيانه. راه اخويا راه هادشي اللي كاين، واتساب راه ال qualité ديال الناس اللي تيجيو راه هادشي اللي كاين، 4 5 6، ولكن غير بشرط دوك 4 5 6 تحاول يكونوا confirmés 80% 70%، هي راه normalement 50%، وطريقة ال confirmation ديالك تتلعب دور. وانا تنفضل واحد بدل واتساب ما تصيفطليش واتساب، ما تهضرش مع ال client في واتساب، هز ديك النمرة واتصل به مكالمه: السلام عليكم خويا. ولكن من طبيعة الحال خاصك تكون حافظ السكريبت ديالك، حافظ ال produit، حافظ المزايا ديال ال produit. ما تهضرش على ال produit، على الوزن ديالو ولا اش يدير ولا القيمة ديالته، هضر على داكشي اللي تيديرو ال produit. غتعيش واحد الحياة من بعد ما تستعمل هذا ال produit، على حساب cosmétique ولا على حساب gadget ولا على حساب اش بغيتي. اخويا عييتي من message واتساب، تقدر دير store. store غيجي لك ال cost طالع شويه، ولكن غتنقص عليك بزاف الصداع وغتكون qualité طالعه ديال الناس. ولا بغيتي تستغل اخويا، بغيتي توفر شوية في نفس message واتساب، دوك الناس كلهم اخويا راه data، غتقعد تقعد غتعاود تصيفط ليهم، غتقعد تقعد تتعيا. هادوك بعدا دوك 100 message، يجيك 100 message في النهار، غتحبس داك ال ads، غتصل بهم مكالمه: السلام عليكم سيدي، كيدير؟ بخير، لاباس؟ طق طق طق، شرح ليه ال produit اللي عندك وبيع ليه مع راسك، بيع بيع، شرح ليه ال produit، اتصل بالاخر، اتصل بالاخر، اتصل بالاخر، غتبيع ان شاء الله تعالى. وحاجه، حاول اي واحد اتصلتي به وما شراش عندك ولا ما confirmaش معاك، علاش ما confirmaش معاك؟ الا كان جا الثمن غالي عرفها ما عطيتيش قيمة لل produit، الا كان ما وصلش معاك الثمن وكيتا عرف راه هذاك فضولي. ومن الاحسن الفيديو ديالك ولا التصوير اللي غتحط فاش دير فيه ال ads تكون مبين فيه كلشي، تكون نمره التليفون ديالك باش الفيديو ما يتحرقلكش، ما يهزوش شي واحد بطبيعة الحال. وحبذا الا كانت النمرة في جوج بلايص، ما تكونش مبرزطه ال client، تكون درت ايموجي تحركي شويه، ما تكونش بزاف، ويكون الثمن باين. وحبذا الا كان الثمن باين. وبالنسبة لل produit cosmétique راه يكذب عليك كذاب. راه حنا في 2019 كنا تنبيعو على ال produit ديال زيادة الوزن، بطبيعة الحال تيبدا كلشي فاش في البداية تجرب كلشي. produit زيادة الوزن كنت تندير ديك الساعه، كنت بوحدي صراحه، كنت ندير 16 commande في النهار، 24، 18، 12، المهم اكبر حاجة هي 24 message، 24 commande في النهار. بطبيعة الحال نص تيتليفرا ونص ما تيتليفرا، وكاين ال refus وكاين مشاكل. ولكن من بعد داك ال produit كنت نبيعو 200 درهم، خدمت معايا واحد السيدة وانا proposer عليها، قلت لها راه عندي pack ديال 250، pack ديال 200، pack ديال 200 تيتباع اكثر من ديال 250. هي تقول لي pack ديال 200 دير ليه 250 ونرد عليها خبار. ما ديتهاش في هضرتها، قلت لها واش انت من نيتك؟ عادي بحالي بحال كاع الناس. قلت لها من نيتك؟ قالت لي اه، دير هاد الهضرة تنقول لك ورد عليها خبار. دازت 3 ايام عاوتاني هضرت معاها، هي تقول لي امضره. قلت لها لا، ما يمكنش ندير هذيك الهضرة اللي قلتي لي. قالت لي وراه ما تتصنتش انت. قدر الله وليت درت 250 درهم. والله العظيم الا طلعوا لي les commandes وليت تندير كثر، وصلت ل 34 commandes، 32 commandes في النهار، ما بغاش تصرت ليا. لقيت الاشكال فين كاين؟ ال pack تيبان رخيص بزاف، تتبان القيمة ديالته كبيره، وانا الثمن اللي كنت داير تيبان قليل. صافي ملي درت 250، وما نكذبش عليكم الاخوان والاخوات، من بعد كانوا خدموا معايا واحد جوج بنات، وليت تنقول لهم شوفوا اللي فوق 250 درهم عندكم فيها 50%. والله العظيم الا ال produit تباع ب 450 درهم وما كاينش ال refus. وحاجه اخرى، ال produit ما حدو تيغلى ما حد ال retour تيقلال، ما حدو تيرخص ما حد ال retour تيكثر. ديروا هاد القاعدة في بالكم، ال retour ما حد ال commande، ال produit ما حد تبيعو بالثمن الا ال retour تيقلال. ولكن بطبيعة الحال تتبع produit ديالك، ماشي تصيفط ال commande وتنساها.